كل سنة وكل عام ننصب صينية. والله بيكم بقناتنا، شلونكم اصدقائي؟ ان شاء الله تكونون بالف خير. هذا الفيديو يوم مريم المفضل سرى. اليوم طبعا رجعنا لكم بفيديو جديد. اليوم مناسبة زكريا، حبيت اسويها لمريم ونسويها مثل كل سنة. طبعا انا متاكد انه سرى راح تسويها ما حلوه، وانا قلت لها راح تكون مو حلوه، لكن هي تقول لي راح تكون مفاجاة. راح الك. افاجئهم، راح افاجئه هو وبنته، شنو جبت، شنو حضرت، شنو راح اسوي. طبعا والله العظيم هو وبنته ما يدرون، وحبيت يعني حتى قلت له فلوسي عيب. وين يعني؟ مريم زكريا قال لي بقعدي قعدي، احنا شعلينا؟ قلت له مريم مريضه، لازم نفرحها، فشنو رايك بخطتي الجميله؟ خططك تخبل، لكن الفلوس من اخذتيها؟ من عندك حياتي، من تعبك. اذا انتم جديدين على هاي القناه، لا تنسونا باللايك والاشتراك وتفعيل زر الجرس، ما حد يذكركم بس اني. راحت فلوسي. سيجينا المرحلة انه نشوف سراوي شنو جايبت لنا لهذا اليوم الحلو. طبعا نجي الاول شغله، اشتريت هاي الفوانيس الخشب وشكلت عليها هاي السوالف. طلعت حلوة حلوة، عاشت ايدك، كلش راقية. هذه همينة جبت هاي المواعين الزكريا ولزقت عليها هاي الشغلات، اشوف. طبعا مثل ما تعرفون الاتراك كلش معروفين بهاي الشغلات، الفخارات مالتهم عندهم اشكال الاحجام، حتى شوفوا هذني الصغار عندهم ومن ذني وجداري وكبار سرى. وجبت هذه همينة يعني شلون شكلت عليها وسويت هاي وكتبت هنا يا زكريا عودي علي. طبعا هاي مو جاهزات، كليتهن اعمال يدوية سرى اللي سوتهن. هنا بتركيا اي شغلات الزكريا وهاي السوالف ابد ماكو، دورت ابد ماكو. صحيح. هاي سويتها. طبعا يا عمري. هاي طبعا شايفين انتم زكريا العالم كلها تخلي من عندها، بس هنا ماكو. ضليت ادور لقيت هاي مقارب يعني مالت العراق، هي مالت العراق نفسها، بس هم كلش حلوة والله. صحيح. انا جيت شكلت عليها هاي البنية وهاي، لان هي هاي المريم، لان احنا تدرون ما عندنا بس طفل واحد. شنو عاشت ايدك، كلش حلوة وكلش راقية وتخبل هاي السوالف القديمة. وامنيتي تدرون شنو؟ انه اشرب من عندهن مي. والله كلش راقيات. سرى بعد ايش عندك؟ شنو نسينا؟ مالتنا هم يعني انا سويتها العام موجودة، يعني انتم تعرفوها. اي هاي موجودة عندنا الصينية والشموع هنا عندنا. الشغلات اللي اسويها مثلا مال زكريا او مال رمضان ما اذبهن، اضمهن احتفظ بها وازود عليها يعني. صحيح. هذا الشكل، لان قلت لازم اسوي طبل المريم. عاشت ايدك سرى. وهذه همينه شوية ضفت عليها شغلات وخليتها كتبت عليها يا زكريا عودي عليها، هاي اللي للشموع. احسنتي سرى وحبيبتي. هسه خلينا نجي نكمل لهم الميز. طبعا يا جماعة هنا ماكو ياس، ماكو، همينة دورت في رحت اشتريت ذني، يعني هي المهم تحط المهم شيء لون اخضر هو يكون على الميز. عاشت ايدك وطيني اياهن. شو والله خلي اشوفهن. جهالي ما العفو. وعندنا زرده وعندنا تفاصيل وعندنا كل هاي الامور سراوي. خلي نكمل لهم الميز وخلي الرتبة على اخر شيء ونجي نشوف لهم وياه ونشوفهم شلون راح يطلع حلو. وشوفكم شلون راح يصير وراهم فاجئ ست مريم بالاخير. يا جماعة طبعا اصبع مريم صار زين والحمد لله شوية احسن. اقول لهم اشكركم لان دعيتوا لي وسلمتوا علي. لان هو اصبعكم تريدكم تدعوا لي وصار زين. إيه؟ ما يقرقصني ابدا. إيه يقول لهم طلع يخبل هسه حاليا. طلع يخبل هسه. انا هسه شريد من عندك، اريدك تقعدين هنا، أنا من اجي عليك اني اخذك مفاجئك بالمفاجاه اللي انت قاعد تنتظريها. اتفقنا؟ اتفقنا. يلا حمري. عاشت ايدك يا ورده. لا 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 ما عبالنا راح يطلع بهذا الجمال. عليكم والله انا صراحة كلش ما شاء الله ما شاء الله. شغله واحدة ما عجبتني بالميز هو هذا حرف الام اللي اجى علي دمره. انت دائما تحكين على ايجابياتي وطاقتي لي. طبعا ماكو، قلت له علي محطة ظافر ما اقدر، تعال انت سوي لي حرف، ماكو، يمكن انسان لابس نظاره ما ادري حرف الام هذا، ما ادري اي مطبوقات، ما ادري. يا اخوان قاعدة تحكي على حرف الام وقاعدة تحكي على الزائد اللي سويته. هاني هذا اللي طلع من ايدي. اي عجبك اهلا وسهلا. خلونا شنو رايكم بميزي؟ شنو رايكم؟ عاشت ايدك يا ورده، كلش حلوات يجنن، لكن عندنا سنفور بالغرفة طقت روحه يريد يجي. كل سمامه ويلي ماما قلنا لها صبري مريم صبري، خلينا نروح نجيبه ونفاجئها ونشوفها راح تفرح او لا. سراوي هلا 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 بالحب مالي. باع اللبس الحلو. يلا تعال حبيبتي تعال شوف شنو سوينا لك. تعال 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 جيبي على السريع على السريع على السريع على السريع. افتح عيونك. 2 3. يا قرقيعان يا منو؟ لا دقيقة دقيقة، لا مريم. قرقيعان يا زكريا عودي علي. يا رمضان خرب حظ. اليوم زكريا شو راح مريم ابوس ايدك بس باع علي. زكريا باعي. باعي، باعي، هاي. زكي، هلا هلا، عودي علي كل سنه. هذا الدبق مالتك المفضل. كل سنة وكل عام ننصب صينية يا زكريا. عجبتك الأجواء لو لا؟ العشق هذا مالت الرومانسي. العشق الرومانسي. wow، شنو رأيك بالميز يا عمري؟ تعال سولفيلي، شنو رايك؟ شنو رايك؟ دير بالك. هسه مريم تريد تاكل، انشدها، تباوع تباوع، تريد بس تلقط، تريد بس تلقط. شنو؟ خلونا نجي نشغل الشمعة مالتنا ونحتفل ويا مريومة ونذوق الزردة ماستر ونشوف الأجواء. مريومة، يا شغلك، يلا اطلبي أمنية. قاعد تفكر بالأمنية. اتمنى امنية، اتمنى امنية. إيش، شنو تتمني؟ شنو؟ اتمنى امنية تجيبوا لي 10 العاب. 10 العاب، ان شاء الله تتحقق هاي الامنية ان شاء الله. 10 ألعاب. طبعا هاي الامنية راح تكون السرعة والشمعه مالتي موجودة بغير مكان، لان ما صار اذا نحطها بهذا الميز راح يخرب. يلا السراوي، قولي لي، قولي لي ايش راح تتمنين؟ قولي لي، قولي لي، قولي لي ايش راح تتمنين؟ يرزقني الولد الصالح. شنو؟ يرزقني ولد. ولا. دا اونسها البنت، دا انسيها الم اصبعها يعني. طاب الاصبع، طاب وبدا يصير زين الحمد لله. كف، اي شعر شعر شعر، اي. طبعا يا جماعة الاجواء كلش حلوه، كانما الاغنية السريعة مال هذا الشيء. يعني خلي ولو اقاطعك، يعني شوفوا اني شلون زوجتك ما حرمتكم من هاي الاجواء، يعني اجواء. لا لا لا، عاشت ايدك والله العظيم، كانما هسه احنا ببغداد حاليا. ما اعرف، شعور كلش حلو، هي شغلات كلش بسيطة بس. عبالك بباريس، بباريس. فدوى لعيونك اروح انت يا عمري انت. ذوقوني الزرده مالتك، خلينا نشوف الجمال، الطعم الجميل، الطعم الراقي، الطعم بشرو. اللي بشرو، wow، نجحت بالاختبار يا لا لا لا. جماعة. دقيقه، بعد انا ما جربت. ها يما، باع الخاشوق ايش كبرها. بشر بشر بشر. مش ما طيبه. طيبة طيبه. ها مريم قالت الصراحة عليك صح. صح، عاشت ايدك وكلش طيبه، راقي، والهيل اللي بيها يجنن ويا زكريا عودي. مريم ما مفتاح الموضوع غلط. اهلنا القدامى انه لازم نكسر التونجه. لا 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 لا، الله عليك، لا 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 لا. دخل امك. دخل. بدك تقول له عود بداعت امك. شنو هو؟ شنو هو؟ امك، دخل امك. دخل امك. بداعت امك. والله الصورة حلوه. عود عود، دخيل امك، دخيل امك. باع مريم ليش حبتها؟ ليه خليت لها هاي السوالف عليهم؟ كيف؟ كلش كلش حبيتها لهاي التونجه، سرى الاجواء تجنن، عاشت ايدك. أنا اليوم حلمت حلم وحوج على، طبعا حلمت الحلم وهو إنه حرامي إجا باقني يما، اي، وش صار بعدين؟ وكان يخطفني واروح على الشرطة اقول لهم هذا حرامي. يا عمري، إيه. راحت على الشرطة. راحت على الشرطة وقلت انهم رجعوني لاهلي. يا عافية، وش قالوا لك؟ تبكي وعيط. ورجعوك الشرطة لأهلك؟ ورجعوني. يا الحمد لله على السلامة، الحمد لله على السلامة يا عمري، الحمد لله على السلامة. عجبني بخطف وبعدين مرة ثانية كيف. كلش حلو سرى، كلش حلو، يعني اي تخطيط يعني مدستر الصراحة، عاشت ايدك مريومة. هسه اللي يحلم هيك حلم ونقول عليه هذا نايم ومكشف، يعني الحلم. اقول لك هسه مريم جاعت، يلا خلينا ناكل. يلا قعدوا اكلوا عيني. انت عجبتك الاجواء لو ما عجبتك؟ عجبتني. اذا ما عجبتك زيت اصبعني، زيت اصبعني. اذا ما تعجبك بس قولي لي عجبتك لو ما عجبتك، اقتلها الموت، اقتلها اذا ما عجبتك الاجواء. انا عندي انت number 1. زيت اصبعي وعجبتني. عجبني. صار لها يومين كتلة البيت بيها، ممكن تغنيني مقطع من عندها؟ مليان بالاعضاء، انت ما تدري ايش بيك، هذه زعطوطه انت كبيرة. شو عليك انت ما تقولي لي انت شعل، بس وخر من هنا. شو عليك انت ما تقولي لي انت شو ليش دخل؟ يعني ما انت لا تصفقين، انت لا تصفقين. هاي الصينية ما طيبة، ما طيبه. اي والله، اسمعي اقول لك، اكلك انت ترى ما طيب، وهاي الزرده مو طيبة مالتك تخزي، وحلوياتك مو حلوه، كلهن مو اصليات وريحتهن تقتل الصراحة. مريم طيب لو مو طيب؟ مو طيب، اي خزي مو طيب، احنا اتفقنا، اي مو طيب. لا لا مريم لا. ودوني لاهلي ودوني. لا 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 لا، طاكلش طيب الغالية. الورده مال البيت. بسرعة زعلت قبل لا تزعل، بس خلينا ننهي الفيديو عود ندزش لهلك ما يخالف. بيت اهلي ما انهي فيديو. بس ننهي الفيديو عود نروح لبيت اهلك. لهنا وصلنا نهاية الفيديو، ان شاء الله يكون الفيديو عجبكم. لا تنسونا بال like والاشتراك تفعيل زر الجرس، قولوا لي شنو رايكم بالميز اللي سويته والشغلات حلوة او لا. نشوفكم بفيديو جديد، bye bye. مع السلامة. يلا راح ازعل اروح لاهلي. لا بس دقيقة. ما هي مو قلت ورا النهاية مريم تروحي. حليها ويانا شلون؟ راح ازعل واروح لاهلي. الله وياك، الله وياك، ما اقولها الله وياك، الله وياك.